سبحانك يا صاحب اليد الكريمة والعطايا الجسيمة، أشبعت الحوت في بطن الماء ورزقت الطير في أعلى السماء، وبغير حساب ترزق من تشاء. سبحانك تعطي ما تريد برحمتك وتمنع ما تريد بحكمتك. حدثتني عن كرمك وآتاكم من كل ما سألتموه، وإننا يا رب عاجزون عن إحصاء نعمتك. من فضلك الواسع علي أن البلايا التي حميتني منها لا تقل عن النعم التي أنعمت بها علي. طمأنت قلبي بعدلك في العطاء بقولك: كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. لكني يا رب أشكو إليك نفسي التي أصابها البطر، وقلبي الذي اعترض على القدر، حيث امتدت عيني لأرزاق في يد غيري من الخلق، وتاه فكري عن حكمتك في توزيع الرزق، فاعترضت بجهلي على حسن اختيارك، وغاب عني شريف تحذيرك: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. فافتقدت الرضا في حياتي، وصغر في عيني ما فضلتني به على غيري، وكان أولى بي أن أستمع لنصيحة رسولك كما استمع أولياؤك: ارض بما قسم الله تكن أغنى الناس. فاستغنوا عن دنيا الناس فصاروا أغنياء بك، مكتفين بعطائك راجين المزيد من وصالك. ومع ذلك ما ألطفك بي مع عظيم جهلي، وما أرحمك بي مع قبيح فعلي. أنت وحدك من تعلم الحكمة من منعي أو عطائي، وأنت وحدك قادر على إشباعي وإرضائي. فكيف لا أفر لغناك من فاقتي، وكيف لا أفزع لعزك من ذلتي؟ فاللهم قنعني بما رزقتني، وجمل في عيني ما أعطيتني، واجعلني ممن رضوا بقضائك وسكنت قلوبهم لعطائك.